Bonsoir. برحب بكل مشاهدي القلب 2، كل الاشخاص يلي ناطريننا وبينطرونا يوميا. اكيد هيدي اللعبة كل يوم فيها تربحكم مبالغ عديدة، وانا قبل ما نبلش مثل العادة بدي اتمنى لكم good luck وحظ موفق لكل الاشخاص يلي مشتركين معنا الليلة، ان كان باليوميه 3، يومية 4، او باليوميه 5. وما في احلى من الربح، والربح مضمون مع هيدي اللعبة. وقبل ما نبلش بدنا نرحب مثل العادة بعضو لجنة الرقابة ومندوب وزارة المالية، والليلة موجود معنا الاستاذ محمد الحاج حادي. اهلا وسهلا فيك محمد. منبلش مع اليومية 3. شو معقول يكونوا الطابات الثلاثة يلي رح تختارون المكنة لليلة ويلي هن رح يربحوكم مبالغ عديدة، أكيد حسب أنتو قد ايه دافعين لهيدي الشبكة. أول رقم 9، الرقم الثاني 2، والرقم الثالث كمان 2. 9 2 2، أرقام يومية 3 لليلة. إذا في حدا متكس هول الأرقام أو الكيوبي مختارة هول الأرقام والورقة بين إيديكم، ألف مبروك لإلكم. لتعرفوا قد إيه بتربحوا مصاري، إذا بالدور كانت أرقامكم المبلغ يلي دفعتوه بتضربوا ب 400 مرة، عملية حسابية صغيرة، وبتعرفوا قد إيه بتربحوا مصاري. وإذا طلبتوا أرقامكم تكون حيلا لحتى تعلوا فرصكم بالربح، المبلغ يلي دفعتوه بتضربوه ب 70 مرة، وكمان عملية حسابية صغيرة، وبتعرفوا قد إيه بتربحوا مصاري من La Libanaise des Jeux. هلا أنا وياكم رح ننتقل لشبكة اليومية 4. 9 2 2، الطابات الثلاثة رح يرجعوا ينزلوا بالبوكالات لحتى المكنة تختار 4 طابات جداد، وسوا مباشرة على الهواء من استديوهاتنا بقد ما بنشوف شو معقول يكونوا هالطابات. أول طابة رقمها 1، الطابة الثانية 2، الطابة الثالثة 6، الطابة الرابعة 3. 1 2 6 3، هول الأرقام الرابحة بهيدي الشبكة. لتعرفوا قد ايه بتربحوا مصاري بالدور، المبلغ يلي دفعتوه بتضربوه ب 4000 مرة، وبالحيلا المبلغ يلي دفعتوه بتضربوه ب 150 مرة. رح نعلى أكثر وأكثر بالجوائز بشبكة اليومية 5. 1 2 6 3، هول الطابات الأربعة نزلوا بالمكنة. بنبلش نختار طابات جداد لشبكة اليومية 5، وأول طابة رقمها 2. الطابة الثانية 5. الطابة الثالثة 0. الطابة الرابعة 7. والطابة الأولى الخامسة 5. 2 5 0 7 5، أرقام يومية 5 لليلة. إذا كنتم تاكسين هول الأرقام بالدور، المبلغ يلي دفعتوه بتضربوه ب 40,000 مرة، وبالحيلا المبلغ يلي دفعتوه بتضربوه ب 350 مرة. مهم وشرط انه تكونوا متكسين 2 5 0 7 5. هونت عليك اخر شبكة. محمد رح نرجع لعندك لو سمحت، تاكدنا من الارقام الثلاثة بالشبكات الثلاثة يلي اختارتهم المكنه، تفضل. سحبات يومية ليوم الاربعاء 6 حزيران 2018، سحب رقم 599. الارقام الرابحة يومية 3 9 2 2، يومية 4 1 2 6 3، ويوميه 5 2 5 0 7 و5. شكرا لك استاذ محمد، ونشوفك ان الله راد الاسبوع المقبل. الف مبروك لكل الاشخاص يلي ربحوا معنا بسحب الليلة. موعدنا مع اليومية بيتجدد كل يوم بنفس الوقت، بشوفكم بكره ان الله راد اكيد بنفس الوقت، بالاضافة اكيد للوتو وزيد. و bye bye.